صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في احسن احوالكم يا رب العالمين. اليوم البنات كما راكم تشوفوا جيتكم بفيديو، جيتكم بروتين، حبيت نشاركو معاكم، حبيت نبارطاجي معاكم هذه الحلوة. صراحة انايا كي نشوف واحد التعليقات سلبية، كاين بعض الناس يعني اللي تاثر عليهم بالك تهبط لهم معنويات. انا بالعكس حفزتني البنات هكذا، باه اي وحده خلات لي تعليق في la vidéo اللي فات نقول لك شوفي التعليق تاعك واش دار لي، نط بواحد الطاقة ايجابية حتى درت الكاطو. المهم البنات واش نقول لكم، ان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم تعجبكم. حبيباتي نتمنى منكم انكم تدعموني بال j'aime، ديروا لي j'aime la vidéo واشتركوا في القناة اذا ما كنتوش مشتركين، هكذا باه يلحقكم كل جديد. والله يا البنات جيت هذا الفيديو، جيتكم بهذا الفيديو حبيت نوضح واحد الامور، ولا حبيت نبين واحد الافكار ولا واحد الصوالح، ولا نوضح واحد النقاط لاصحاب التفكير المنعزل، اصحاب التفكير الضيق المنحط كما نقولوا حنايا، حاشا اللي ما يستاهلش. في la vidéo اللي فات يا البنات كي هضرت لكم على التحضيرات تاع رمضان، لقيت واحد التعليقات لهلا يشوفكم يا البنات. صراحة بعض التعليقات tellement اللي ال niveau تاعها هابط، ماليها عندهم تفكير كما نقولوا حنا تقريبا مختل، انا نسميهم مختل ما نكذبش عليكم، niveau bas البنات ما كاش كاع، محيتهم ما قدرتش نخليهم parce que ما يليقش يكونوا في قناتي، c'est pour ça اللي محيتهم. واحد التعليقات يا البنات تعرضت ليها ما تامنوش عقولكم. انا صراحة باه تجي نتيا وتقولي لي الله يهديك امرأة، انا الحمد لله يا ربي، ربي راهو هاديني، اني شاده في صلاتي، راني شاده في ديني، شاده في ربي سبحانه، راني قايمة بواجباتي على اكمل وجه، الحمد لله يا ربي الحمد لله. وباه تجي انت تقولي لي الله يهديك من رمضان حي وميت، هذه على بالي بها، ماشي تجي وحده كيما انتيا تقول لي من رمضان حي وميت، على بالي من على ساعة مانيش ضامنه عمري، من على ساعة مانيش ضامنه عمري، ماشي معناتها انه خلاص من على ساعة مانيش ضامنه عمري ما ندير والو، نقعد غير خلاص راح نموت راح نموت راح نموت ونخلي حياتي تروح هكاك هباء منثورا كيما انتيا هكا. بالك انت راكي دايرة داك الاعتقاد في راسك، انني مامنه باللي الموت حق على كل واحد، الموت حق، بصح نخدم لدينتي كانه راح نعيش الدهر، ونخدم لاخرتي كانه راح نعيش راح نموت عفوا غدوه. هذا حديث الرسول عليه الصلاة والسلام، اذا ما كنتيش عارفه يا الحنونه روحي زيدي، زعما ديروا روحكم عندكم ثقافة في الدين وثقافة في الاسلام، كشغل غير واش يخرج عليكم انتوما، بصح ما تشوفوش كيما نقولوا حنا الصوالح الاخرين، لا لا غير واش يخرج عليكم انتوما. وانت اذا قلتي لي تهضري غير على الماكلة وتهضروا غير على كروشكم، انا كي قلت لك معناتها واش دير رمضان وديري، ما قلتلكش رمضان غير تاع ماكله، ما قلتلكش رمضان غير تاع طياب، ما قلتلكش رمضان غير تاع كوزينه، يعني الجزء الكبير راهو يروح لنا في الكوزينة، ولا الوقت الكبير راهو يروح لنا في الكوزينة. باه تجي وحده نتيا وتقولي لي رمضان تاع عباده، رمضان تاع عباده، انت اصلا كون جا تفكيرك كيما نقولوا حنايا راقي، كون جا تفكيرك راقي كيما اصحاب العقول الراقية، ربي سبحانه ما كاش غير في رمضان، العبادة ما كاش في رمضان، سمحتيني القران ما نقراوش غير في رمضان، صح هذو الصوالح يتضاعفوا في رمضان، ماشي معناتها غير في رمضان يتضاعفوا. احنا رانا يوميا طول العام نصلوا الحمد لله يا ربي، طول العام نقراو القران، طول العام يعني نصدقوا، طول العام تفكرني ربي سبحانه، ماشي انا ربي سبحانه ما نتفكروش غير في رمضان. صح نجتهد في رمضان، نجتهد، ابواب الجنة تفتح، ابواب النار تغلق، هذه occasion في رمضان، رمضان فرصة، رمضان فرصة باه الانسان يضاعف الحسنات، يضاعف الاجر، ماشي معناتها نعبد ربي غير في رمضان وسائر الايام ندير كاع واش المحرمات، فهمتيني؟ هذا message بغيت نلحقوا ليكم، يعني اللي جرحتوني بتعاليقكم، انا ما شوفي انا ما اثرتيش عليا بتعليقك، انا حبيت نلحق لك message برك، انا التعليق تاعك بالعكس بوساني حفزني، شوفي هاني درت الكاطو باه عاودت نطلع فيديو واحد اخر وتشوفيه. سين وجد رمضان، علاه ما نوجدش رمضان؟ نوجد. انت شايفه روحك كافيه روحك من كلش، عندك الدراهم بالك تقدري تشري واش حبيتي في رمضان. كاين يا الحنونه اللي الكسرة ما صابوش باه يشروها، الخبز باكيطه خبز ما صابوش باه يشروها. انايا الموضوع تاعي ولا الفيديو تاعي كان موجه لذيك الفئة، كان موجه للفئه القليلة، للزوالي اللي ما عندوش، ما كانش موجه لاصحاب العقول المتخلفه والتفكير المنحط والتفكير المعزول، التفكير الضيق. انا الحمد لله يا ربي هادو الصوالح، واعوذ بالله من كلمة انا jamais تخيلت روحي انه نهضر هضره كيما هذه في قناتي، parce que قناتي. قناتي الحمد لله ما تستاهلش اني نهضر فيها هضره كيما هكا ولا نهبط ال niveau تاعي لل niveau تاعكم نتوما، niveau bas. هذه هي اللي قالت لي اي كلمة جارحه في هذاك التعليق. وكاين تعليقات بزاف يا البنات راني محيتهم، تعليقات بزاف راني محيتهم parce que ما نجمتش نخليهم في قناتي والله العظيم. علاه ما نوجدش رمضان؟ نوجد رمضان، نوجد نخبي اللي قدرت عليها، ولا مت معليش نوصي راجلي، نوصي اهلي، نوصي اللي يعرفوني، نقول لهم هذوك اللي كنت مخبيتهم من رمضان نهار اللي نموت صدقوهم عليا ولا طيبوهم من نهار الحشا تاعي، صدقه للناس، صدقه للقلاليل، صدقه للفقراء، صدقه للزواوله اللي ما عندهمش مساكن، اللي يخموا على اللقمة، يخموا على الكسوة، يخموا على الجغمه تاع الماء، كل حاجة يخموا عليها. انا كي قلت لكم وجدوا ماشي معناتها ما قلت لكمش نساو ربي، انا قلت لكم نساو ربي ما تعبدوش، قلت لكم ما تصلوش، قلت لكم ما تصوموش، قلت لكم ما تصدقوش، قلت لكم ما تزكوش، قلت لكم ما تقراوش القران. هذا جزء برك. رمضان فيه بزاف صوالح، رمضان فيه بزاف صوالح، واللي الايمان تاعو قوي، اللي الايمان تاعو قوي وشاد في ربي سبحانه والصلة تاعو بربي سبحانه قوية، هادو الصوالح بلا ما نقولهم لكم تاع قراي القران وصلي. انا ما رجعتش مفتيه، انا ما رجعتش مفتيه، انا مجرد نصائح شفتهم باللي فادوني، وشفت باللي ينقصوا على الانسان تعب كبير، ينقصوا على الزوالي مصروف، ينقصوا على القليل اللي ما عندوش قضية، تنقصي على اي حاجة تنقصيها تصيبي روحك في الفايدة. حبيت نشاركها معكم، هذا ما كان. انا نيتي كانت كيما نقولوا حنا كانت صادقة، نيتي كانت نيه حسنه، بصح نتوما تحوسوا تهبطوا الانسان، تحوسوا تهبطوا له العزيمة، تحوسوا كيما نقولوا حنايا ما تبغوش يطلع السلم النجاح كيما نقولوا حنا درجه درجه، ما تبغوه دائما يبقى لتحت. بصح انا ما نكذبش عليكم البنات، انا يعني المشتركات تاعي راهم يعرفوني، surtout اللي بداو معايا من البداية، انا هذا الكلام ما ياثرش فيا. انا العزيمة تاعي الحمد لله يا ربي، واعوذ بالله من كلمة انا، بلي كثرت كلمة انا. العزيمة تاعي كي ندير ثقة في النفس، كي ندير عندي ثقة في النفس ما يزعزعها لي حتى واحد، ما يزعزعها لي حتى واحد. عندي صوالح حابة نلحق ليهم نلحق ليهم، عندي حاجة باغية نلحق ليها باذن الله تعالى نلحق ليها، ما نخليش هاد الصوالح يثبطوني. واي وحده راهي تسمع فيا وصرا لها نفس الموقف، وعلى بالي باللي صحاب القنوات الاغلبية تاعهم صراو لهم نفس المواقف، يتعرضوا لوحده التعليقات. déjà انا ندخل في les vidéos في اليوتيوب وراني نشوف واحد التعليقات جارحه والله العظيم، كاين اللي تلحق بهم انهم يقولوا كلام العيب، اعزكم الله. علاه عليك دشي يا اخي؟ شفتي الفيديو عجبك كملي، ما عجبكش كيف كيف، قل خيرا او اصمت، قولي خيرا ولا سكتي، قولي كلمة طيبة ولا سكتي، ما تثبطي. ما عجبكش الموضوع، ما عجبكش الفيديو يا ستي خرجي، ما قلتلكش انا شوفي بالسيف، ما قلتلكش دخلي عندي بالسيف، علاه تخلي داك التعليق الجارح؟ هادو الصوالح كامل نعرفوهم، اي وحده تعرف باللي رمضان كيما نقولوا حنايا فيه نقراو فيه القران باه الاجر يكون متضاعف، نصلوا فيه بالزيادة باه الاجر يكون متضاعف، كيما نقولوا حنايا هادو الصوالح كامل الناس راهم عارفينهم، ما تجيش تتبينيها لهم. وانا ما بغيتش ندخل في امور الدين، انا ما نبغيش ندخل في امور الدين parce que الدين راه واعر، الانسان يعني كاين صوالح يعرفهم كاين صوالح ما يعرفهمش، انا ما نبغيش ندخل في صوالح الدين. بصح نتوما لا، الله يحيينا منا الغدوه، قتلني اليوم وحييني غدوه. وحده واش قالت لي يا ربي، ايه تهضروا غير على الماكلة على كروشكم. يا اختي كيف ما نهضرش على الماكلة يا اخي؟ كيما قال لك الركبة واش يرفدها؟ يرفدها الماكلة. الصحة واش يرفدها؟ ترفدها الماكلة. ماشي معناتها كي هضرت لك على الماكلة حياتي غير ماكله ولا رمضان غير ماكله، لا لا، انا كاينه فكرة بغيت نوصلها، كاينه فكرة بغيت نوصلها. والحمد لله يا ربي يعني كاين متتبعات ومشتركات راهم بادين معايا من البداية وراهم عارفيني وراهم عارفين باللي المحتوى تاع قناتي هادف. انا محتوى تاع قناتي ماهوش هكا وخلاص، الحمد لله اي حاجة فادتني ما نعزهاش في حباباتي اللي راهم يتبعوا فيا، وما نعزها حتى في اي واحد. سمحتوني البنات، اي حاجة شتها عادت عليا بالمنفعه ما نعزها حتى في واحد. بالعكس ماذا بيا الناس كامل تستفاد، ماذا بيا الناس كامل يعني تدي فكرة وتدي معلومة، بالك اللي ما عندهاش مسكينه، بالك اللي ما تعرفش كيف تتصرف، بالك كاين اللي ما تخرج، كاين اللي المهم الحمد لله يا ربي. ان شاء الله ربي يخلينا هكا، وان شاء الله ربي كما نقولوا حنايا يزرع فينا حب الناس، حب الخير للناس. هذه هي البنات واش نقول لكم، هذه هي الحلوة تاعي. شوفوا البنات كيفاش خدمتها، وهذه الحلوة نهديها للمتتبعات والمشتركات الوفيات اللي راهم معايا ويخلوا لي تعليق محفز ويخلوا لي تعليق كما نقولوا حنايا يطلع ال moral. واش نقول لكم يا البنات، لحقنا نهاية la vidéo تاع نهار اليوم. نتمنى منكم انكم يعني تدعموني وتبقاو دائما واقفين معايا يا الغاليات. واش نقول لكم، نتلاقاو في فيديو اخر احسن وافضل من هذا يا رب العالمين. مع السلامة.